لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في نهار جديد، روتين جديد وفيديو جديد على القناة وصفات فاطميدو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كنتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في افضل الصحة والسلامة. كي درتو بعد ما هاد امطار الخير ما شاء الله، اللهم اعطانا على قد نفع يا ربي. كيف ما شفتوا في العنوان، اليوم حبيت نشارك معكم نهار كامل اللي هو يوم الجمعة، روتين ديالي من الصباح حتى الليل. هنا يلا فطرنا، كنغسل في المعينات ديال الفطور، غادي ندوز مسيحه خفيفه على البوطاجي وغادي نبدا كنوجد في الكسكسو ديالي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا هنايا كنت ديجا مرقده في الليل الحمص، صافي هنا درتو في الشبكه يتسقطر. بعد ما تسقطر صافي كنديرو في بلاستيكه كنحتفظ به في المجمد. وغادي ندوز دابا هنايا باش نبدا كنقاد في الخضره ديال الكسكسو. غادي نقي البصله، خيزو، ليشو اولا المكور، اللفت، وغادي ندير اللفت المحفور حتى هو هذا الوقت ديالو كيجي صراحه رائع. غادي نربط القزبر. كلنا كنعرفوا نطيبوا كسكسو، فماشي شي حاجه جديده، داكشي علاش اختاريت ندير معكم روتين ماشي وصفه. ولا بغيتوني ندير لكم فيديو خاص بكسكسو بجميع اشكاله فاكتبوا لي في التعليق، وان شاء الله الفيديوهات الجايين نديرها معكم. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نقي خيزو، اللفت، القرعه، ليشو، فلفله خضراء كتعطي لنا كتجي زوينه، واللفت المحفور. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكا وهاب لما تصبر. هنا غادي نستخدم الكوكوط هي الاولى، عاد غنستخدم البرمه لان عندي الدجاج بلدي. كيف كنعرفوا كلنا الدجاج بلدي كيهز شويه طياب، ما تيطيبش دقيق في البرمه. فغادي ندير هنا البصله نقطعها، غادي ندير القزبر مربط. هنا في العطريه غادي ندير البزار والملحه، سكينجبير، خرقوم بلدي، القرفه، القليل من القرفه ماشي بزاف، وغندير واحد الضامه ديال الزعفران والسمن، زيت البلديه هي والزيت الروميه. صافي غادي نخلط الكل، وغادي ندير داك القزبر وسط الدجاجه ديالي وغنردهم فوق البوطه كيتقلاو. ملي يتقلاو ليا غادي نضيف عليهم مطيشه مقطعه، وغادي نضيف الحمص، وغادي نقلي الكل جيدا، وغادي نمرق عليها ونسد عليها الدجاج حتى وكان يطيب. ومن بعد غادي ندوز مباشره للبرمه. غادي ندوز للبرمه، غادي ندير فيها الخضره، نسبق الخضره هي الاولى باستثناء القرعه الحمراء، نخليها هي في الفوره الثانيه. صافي هنايا حليت الكوكوط ديالي، غنحيد الدجاج لانه طاب، وغادي نصب ديك المرقه كامله في البرمه، وغادي نديرها على النار
هنا سر ديال المرقه ديال الكسكسو باش تجيكم خاطره. هنا غادي ندير مطيشه سواء سوريز او لا كركوبه عاديه، كنديرها في الهاشوار، كنطحنها جيدا، تقدروا تحكوها غير بالحكاكه صافي. ومن بعد كطحن الطحنه الاولى غادي نضيف ليها مطيشه الحك واحد المعلقه كبيره، وغنضيف ليها واحد ضامه البنه ديال الربيع. اللي ما كتوفرش عنده ضامه البنه الربيع يدير غير الربيع هكاك مقطع ويطحن الكل جيدا صافي. وكنضيفو فوق الخضره في البرمه. هنا حتى كنرميو الخضره اللي كنديرو فوق منها الصلصه ديال الطماطم اللي وجدنا. هنا عندي انا ديجا كسكسو مفتول، فكنضيف ليه غير واحد 3 المعالق كبار ديال الزيت. عندي هنا كيلو ونص ديال السميده، فغادي ندمج داك الزيت مزيان حتى يدخل ليا في السميد، ومباشره غنديرو في الكسكاس ونرد الفوره الاولى صافي. مباشره ملي تيطلع ليا فيه الفوره تنزلو في القصري، وهنا غادي نكب عليه اطرو ديال الماء، ما غاديش نزيد اكثر من اطرو. هنا عندي كيلو ونص كيف سبق وقلت، عندي كيلو ونص ديال السميد مفتول، غادي نضيف داك الاطرو، ما غاديش نزيد اكثر. انا هنا ما كنبغيش نكثر الماء في التوفار ملي نكون كنفور، لانه ملي غنبغي نسقي ما غاديش يشرب ليا داك البلول ديال التسقيه، وبالتالي ما غاديش يجي معلك. هذا هو علاش انا ما كنكثرش ليه الماء صافي. هنا راه داير كيشرب داك الماء، هو هنا كيجي مفرتك وكيضاعف الحجم ديالو. غادي نرد الفوره الثانيه نفس الشيء. ملي غادي يفور غادي نعاودو التعويضه الاخيره باش كنسقي. هنا في هذه التعويضه الثانيه ملي كنزلو من الكسكاس بهذه الطريقه غادي نضيف ليه هذاك الاطرو ديال الماء ثاني، وغادي نضيف ليه واحد المعلقه كبيره ديال الملح على حساب نتوما الملح ديما ذوقوا، ونضيف واحد المعلقه صغيره عامره ديال الابزار، كتجي رائعه في الصراحه في السميد كيجي بنين صافي. غادي نبرد الطعام بحال هكا بايدي ونحيد داك التكوار، وكنرد الفوره الثالثه اللي منها غادي نسقي. هنا في هاد المرحله، راه في المرحله اللي قبل راه ديجا كنت لا في هاد المرحله راه شفتوني رميت القرعه صافي. غادي نرد الفوره الثالثه وغادي نتسناها تطلع فيه الفوره، وغادي نسقي الكسكسو ديالنا. هنا قبل ما نرد الفوره الثالثه هادي كنرد الدجاج في البرمه باش تيسخن، ما كتجي فين تتفور الفوره حتى كيكون الدجاج صافي سخن مزيان بحال كان في البرمه صافي. هنايا غادي نحط السميد ديالي في القصري. قسمت هنايا درت واحد القصري صغيور وهنا قصريه كبيره، وغادي ناخذ السمن. حنا ضروري من السمن صراحه، كاين اللي ما كيبغيش، ولكن حنا ضروري الكسكسو اللي ما كانش فيه السمن ما كيجيني انا ماشي كسكسو. هنا كيف كتشوفوا المريقه كيخاتره صافي. غادي نبدا كنسقي، راه كلشي كيعرف الطريقه، انا فقط شاركت معكم روتيني اليومي ديال نهار الجمعه. فانا حاولت نسرع الفيديو على قدر الامكان باش ما يجيكمش الفيديو طويل باش ما تملوش. صافي كنبقى كنسقي وكنحط الخضره ديالي بشويه بشويه. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما
ربي يا الله يمتلئ قلبك سكا وهاب لما تصبر. صافي هو كسكسو وجد ديال نهار الجمعة. صراحة ما هاد الشتا وهاد البرد اللي كاين واخا ما تكونش مشاهي كسكسو كتشاه رائع صراحة. هنا صافي بعد ما تغديت وارتاحيت واحد شوية، غسلت المعانات وارتاحيت واحد شوية، غادي ندير واحد البريوش لقوتي في العشية. هنا درت واحد 2 كيسان ديال الماء دافي، 4 كاس ديال الزيت، واحد قبيصة ديال الملحة، ماشي قبيصة، نصف ملعقة صغيرة ديال الملحة، وغادي ندير واحد 2 معالق كبار ديال الحليب غبرة، وغندير واحد 4 المعالق ديال السكر سنيدة. غنخلي لكم المقادير ديال هذا البريوش في صندوق الوصف، كيجي زوين وخفيف. عندي هنا واحد ساشي ديال الفاني ومعلقه كبيره عامره ديال الخميره الفوريه. غادي ندمج الكل جيدا ونضيف لهم واحد الكاس الاول ديال الطحين الابيض الفورس، وغادي ندمج الكل جيدا. نخليهم واحد 3 دقائق تقريبا تتفاعل ديك الخميره، ومباشره غادي نضيف لهم واحد الكاس ديال الفينو، وغادي نضيف 3 ديال الكؤوس ديال الفورس. يعني في المجموع عندنا 4 الكيسان ديال الفورس صافي. وغادي نعجنهم، اللي عنده العجانه يستخدمها، اللي ما عندوش راه غير بايدو. فالصراحه نهار الجمعه كنكون عيانه ما كيبقاش فيا صافي من الصباح وكسكسو كيشد الايد. هنا صافي العجينه ديال البريوش كيف كتعرفوا راه كتكون كتلصق في الايد. العجينه ديال الفطائر ديما كتكون كتلصق في الايد باش كتجي مقطنه. صافي هنايا خليتها تختمر باش يضاعف الحجم ديالها. بما اختمرات غادي نمسح هذيك العجانه ونرجعها لبلاصتها، وغادي نبدا كنحيد في المعينات ديال الغدا اللي ديجا غسلتهم. كنبدا نحيدهم من الشبكه ديال الماعن، كل حاجه كنرجعها لبلاصتها. هادوك القريعات ديال الاملو كنت صافي خويتهم تخواو سلا املو منهم وغسلتهم مزيان باش غادي ندير فيهم واحد الحامض مرقد. غادي نشاركو معكم نيت اليوم. فانا شاركت معكم نهاري كامل بلا زواق بلا بروتوكول. فصراحه داكشي اللي درت حاولت انني نشاركو معكم، قلت علاش لا ما نديرش لكم فيديو بحال هذا الشكل. صافي هنايا غادي نمسح دوك البلاصه فين كانت الشبكه ديال الماعن، كنحكها بالتيدو جافيل باوني او جافيل وروبيني كذلك، كندوز عليه مسيحه خفيفه صافي. وكنرجع كل حاجه لبلاصتها. غادي نغسل داك المعينات اللي خدمت بهم البريوش، ومحدو هو كيختمر وانايا مستغله الفرصه، يعني ما تبقاش مربع ايدي وانا عندي ما ندير. صافي هنايا غادي نحك البوطاجيم، وغادي ندوز هنايا باش نحضر الحامض المصير. انا عندي الحامض، غادي نحتاج الحامض والملحه فقط. كنبدا كنغسل في الحامض وغادي نهز واحد الزيف ونبدا كنمسح في كل حامضه ما نخلوش فيه الماء صافي بالوحده بالوحده حتى كنمسح كاع دوك الحامضات اللي عندي. هذا حامض بلدي من طبيعه الحال ماشي الرومي، هذا البلدي، فراه هذه هي الوقيته ديالو تيكون موجود. وصراحه راه كنحتاجوه المصير بزاف في الطبخ المغربي. هنا خديت دوك 2 قرعات ديال الاملو اللي كانوا ديجا صافي خواو، كنستغلهم كندير فيهم الحامض مصير بزاف.
غادي نبدا كل حامضه كنقسمها على زوج وكنعمرها بالملحه وكنحطها في قرعه حتى كنسالي كميه كامله اللي عندي. ما حدني انا كنحط في القرعه وانا كنورك عليها حتى كتهود بهذه الطريقه. كتجي مداكسه هي اختها. صافي ملي غادي نسالي كاع الكميه اللي عندي غادي ندير عليها واحد البابي ديال البلاستيك الغذائي على القرعه من الفوق اللي نسد باش ما يدخلش ليا ليه البرد. غادي نخليه واحد يومين حتى ل3 ايام في الثلاجه حتى كنحس بداك الحامض طلق داك الملحه ديال داك الماء ديالو مع الملحه كيطلق واحد شويه الماء اللي غادي نحل عليه وغندير عليه كل قرعه غندير عليها واحد المعلقه كبيره ديال زيت المائده ماشي زيت البلديه. انا كندير غير زيت الروميه. صافي وكنرجع ليه البلاستيك الغذائي ونسدو وكنخليه صافي حتى كيتسير على خاطر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم. هنا الحشوه ديال البريوش غادي ناخذ واحد البيرلي ندير عليه واحد المعلقه كبيره ديال نيسلي كراميل اولا صلصه الكراميل اللي سبق وحضرت معكم في القناه. وهنايا غادي نحركها مع البيرلي جيدا. صراحه كتجي زوينه هاد الحشوه كتعجبني وكتعجب حتى الوليدات. وغادي نحتاج واحد دانون ديال الكراميل ديال درهم ديال الشوكولا عفوا ديال درهم. صافي هنا هي العجينه اختمرت وتضاعف الحجم ديالها كيف كتشوفوا راه كتلصق في الايد. غادي ندهن ايديا شويه بالزيت ونبدا كنشكل فيها كويرات بهذه الطريقه. كنقسمها قسمتها انا على 6 الكويرات. غناخذ واحد المول غندهنو بالزبده ونرشو بالدقيق وغادي نبدا كنبسط بشوي بشويه هذيك العجين راه كتكون كتلصق في الايد. وغادي نضع فيها مره حشوه البيرلي والكراميل ومره حشوه ديال الشوكولاته وكنجمعها بحال هاد الطريقه وكنديرها في المول بهذا الشكل. واخا كتكون متباعده شويه راه ملي كتختمر كتطلع فراه كيتضاعف الحجم ديالها. صافي وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وفيطه ونخليها على جنب كتخمر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكا وهاب لما تصبر. صافي هنا كيف العاده اي حاجه خدمت فيها كنحيدها عليا ديك الساعه باش ما يتجمعوش ليا الماعن. كنبقى بشوي بشويه حتى نكمل كاع دوك الموينات اللي عندي. صراحه هذيك الشبيكه اللي حيدت بها العجينه من هذيك الطاسه فهذه بالضبط هاد الغوص كنت خديتها من عند المحل ديال 5 دراهم. كتنفع كتحيد لك اي حاجه لاصقه سواء في الكوكوط سواء في الماعن سواء في المقالي سواء في العجينه لصقات بشي حاجه كتحيدها داغيك. صراحه نفعتني بزاف. صافي كنجمع الكل اي حاجه داتها كيكثرش عليك الشقه. غادي ناخذ هنايا واحد صفار البيضه غنضيف عليه ساشي ديال الفاني ونطرب الكل جيدا. صافي هنا هو بدا كيخمر تضاعف الحجم ديالو. غادي ندهن الواجهه وغادي ندير عليه واحد شكلاط حبيبات اللي تنديرو في الكوكيز. اي حاجه كانت عندكم زينوا بها.
صراحة كتجي على شكل خلية ديال النحل اللي رائعة. ها هي هنايا صافي بعد ما وجدات طابت، دخلت الفران على نار مهيلة من التحت حتى كطيب، كون حمرا من الفوق. شو ما شاء الله قداش كتجي مفشفشة وزوينة. غادي نقدم معها واحد العصير في الكوتي، غادي ندير واحد الحبة ديال لافوكا وحبة ديال الكاكي، حبة ديال الموز، حبة ديال التفاح، وايضا حبة ديال البعويد، وغادي نطحنهم بالحليب اليوم. غندير عليهم واحد الاطرو ديال الحليب وتقريبا واحد المعلقة ونص ديال السكر سنيده. اللي ما بغاش يدير السكر استغنى عليه. صافي غادي نطحن الكل. وهنايا ها هو الكوتي ديالي ايضا وجد. ما بغيتش ندير معكم حتى الروتين ديال العشاء لان صراحه الفيديو غادي يجي طويل وغادي يجي ممل صراحه. فهانتوما كيف كتشوفوا البريوش هكا كيجي من الوسط، كيجي رائع مقطن وما معجنش. هنا راح حاولت نفتحه معكم واخا باقي سخون. بهنا وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على المشاهدة، ما تنساوش الاشتراك واللايك والتعليق زوين بحالك. إلى اللقاء.